اهلا وسهلا بكم في قناتي هنور ارت. النهارده هعمل شنطه موديل بسيط وسهل جدا للمبتدئين. اتبعت لي صوره من احد متابعي القناه ان انا اعمل موديل بخيط الكليم القطن والكنبه البلاستيك. بس المشكله في الخيط دوت هو ان هو بيتقل وزن الشنطه وصعب جدا في التنظيف، فانا هضطر استبدل الخيط ده بخيط تاني. وليكي حريه الاختيار، ممكن تستعملي اي خيط انت عايزاه. هستعمل خيط سلسلة أو خيط مكرمية بوليستر، أو خيط قطان. الألوان اللي هستعملها أو أي لون هتستعملي في الغرزة دي بالذات يفضل إن هو يكون لون فاتح، أي لون فاتح يكون أفضل، والسبب إن ده بيخفي البلاستيك والبلاستيك مش بيبان ما بين الغرز. أما لو استعملتي لون غامق فده بيبين البلاستيك ما بين الغرز. المربعات في شبك البلاستيك مقاس كبير، مقاس 4 ملي، ومقاسات أبعاد البلاستيك موضحة على الشاشة، وبالنسبة لطول الشبك هيكون 36 سنتيمتر. الأدوات اللي أنا هستعملها بالإضافة للخيط وشبك البلاستيك معايا قفلين من المعدن، قفل مغناطيس، وممكن استبدله بأي نوع قفل تاني متوفر عندك. عندي حلقتين من المعدن، اي شكل انت عايزاه، المهم ان هو يكون نفس مقاس الجوانب، ايا يكن كان نص دايرة او مربع او اي شكل موجود او متوفر عندك. الحاجة الاخيرة هي السلسلة المعدن، طول السلسلة 1.25 متر، او اي حزام ممكن استعمله مع الشنطة. الخيط اللي هستعمله هيكون عرض الخيط او سمك الخيط 4 ملي، ولو موجود 3 يكون كويس برضو مفيش مشكلة. فبسحب الخيط وبعدين بقصه. طرف الخيط دايما لازم يتلسع بالنار لان هو ممكن يسرفل لوحده، وبالنسبة لطرف الخيط برضو بلسعه بالنار، ومن الناحية التانية بحدده زي الإبرة. ده لو ما عندكيش إبرة تنظيف معدن أو بلاستيك فممكن نحدد طرف الخيط. بالنسبة للمربعات الكبيرة الإبرة بتكون أسهل، فده برضو حل لو مش متوفر عندك إبرة تنظيف، إبرة معدن أو بلاستيك، فممكن تستعمليها. دي الإبر اللي ممكن تستعمليها مع الغرز، ويفضل إن هي تكون إبرة معدن. أنا هستعمل الاتنين معاكم، هستعمل الإبرة المعدن، ومش هستعمل إبرة خالص، فعلشان تكوني عارفة الطريقتين. بالنسبة للإبرة مش بحط النار دلوقتي، مش بلسع طرف الخيط دلوقتي بالنار، الأول بدخله جوه الإبرة وبعدين بلسعه. فهنبدأ دلوقتي إن احنا نعمل الغرز، وطبعا طرف الخيط من كل ناحية لازم يتلسع بالنار. ودي الإبر اللي ممكن استعملها، زي ما احنا شايفين حددت طرف الخيط زي الإبرة بالظبط. أطلع العلامات وأبدأ أعد. بعد من أول مربع: 1 2 3 4 5 6 7، وبعدين بحط العلامة. بعد مرة تانية من عند العلامة: 1 2 3 4 5 6 7، وبحط العلامة. بعد من عند العلامة مرة تانية: 1 2 3 4 5 6 7، بحط العلامة. وبعدين بعد تاني من عند العلامة مرة تانية: 1 2 3 4 5 6 7، وبحط آخر علامة في السطر. متبقي كام مربع من أول علامة؟ 1 2 3 4 5 6 7. دي كده تقسيمة الغرز الأساسية اللي هنشتغل عليها الغرز. باجي من عند العلامة اللبني أو الأزرق من فوقيها على طول، الخانة اللي فوقيها أو الفراغ اللي فوقيها على طول، بسحب الخيط وبدخله في المربع اللي جنب العلامة بالعرض من هنا، وبعدين بسحب الخيط. طرف الخيط من ظهر البلاستيك ماسكاه بإيدي وهدخله ما بين الغرز. كده سحبت الخيط على مربعين. باجي عند المربع رقم 3 بالطول، والمربع رقم 3 بالعرض. 3 من أول العلامة، يعني بعد من عند العلامة 1 2 3. هاجي عند المربع 4 بالطول و4 بالعرض. المربع ده بسحب الخيط، وكل مرة بفرد الخيط، وطرف الخيط من الناحية التانية أدخله ما بين الغرز. لو عايزة تفردي الخيط من الناحيتين وتخلي شكل الغرز منظم من ظهر البلاستيك،
فتخلي بالك مع كل مرة بتسحبي الخيط تفردي الخيط من الناحيتين. وصلنا هنا للمربع رقم كام؟ 1 2 3 4 5. المربع رقم 5 هدخل الخيط بالطول وهدخله في المربع رقم 5 بالعرض. هكمل 5 وبعد كده 6 وبعد كده 7. دلوقتي ده 6، هسحب الخيط، والمربع اللي بعديه هيكون المربع رقم 7 لاننا مقسمين الغرز على 7 مربعات. وصلت المربع رقم 7، بفرد الخيط وابدأ اشتغل بالعرض، العرض من فوق والطول في طرف البلاستيك، لان انا في النهاية هيتكون عندي مربع من الغرز. المربع ده بيتكون من 7 مربعات بالطول و7 بالعرض ومن كل اتجاه، يعني اعد المربعات من كل اتجاه هتكون 7. هكمل الغرز بنفس الترتيب لغاية لما يكتمل مربع الغرز، وهوضح بعد كده النمط بالارقام. وصلت لاخر غرزة، وده هيكون شكل نمط الغرزة الاساسي اللي هشتغل بيه في كل الشنطة. عايزة ارتفع فوق واكرر مربع تاني من الغرز. هبدأ منين؟ هبدأ من هنا، هسيب مربع فاضي وادخل فيه المربع اللي بعديه. المربع ده مش هشتغل فيه، هدخل في المربع ده على طول واسحب الخيط. هدخل الخيط في المربعات اللي انتهت فيها الغرز الاولى او انتهى فيها المربع الاول من الغرز. بسحب الخيط على مربعين وبعدين 3 وبعدين 4 وهكذا، وبدخل الخيط في المربعات اللي انتهت فيها غرز المربع الأول وبكمل بنفس الترتيب. عايزة اعمل مربع تاني من الغرز جنبها، هسيب مربع فاضي، المربع اللي فوق ده هسيبه واشتغل فيه المربع اللي بعديه على طول. هسحب الخيط، بعد ما اسحب الخيط هدخله مرة تانية في المربعات اللي انتهت فيها الغرز المربع التاني. زي ما احنا ملاحظين صف اللي فيه العلامة بتشترك فيه الغرز مع بعضها. بكرر نفس الغرزة بنفس الترتيب وعكس اتجاه مربع الغرز اللي قبلها. لما بينتهي الخيط بقص طرف الخيط من ظهر البلاستيك، بقصه من النص بالظبط، وبعدين بجيب الخيط الجديد بقص طرف الخيط برضو، وبعدين بلزقهم مع بعض بالنار. بلزق الخيطين مع بعض زي ما احنا شايفين دلوقتي، وبحرقهم بحرقة بسيطة او بلسعه لسعة بسيطة جدا بالنار علشان السرفلة الخفيفة دي تختفي. بعد كده بسحب خيط من اول وجديد وبقص طرف الخيط. ودلوقتي هستعمل ابرة معدن، ابرة تنظيف. بعد ما بسحب الخيط من الابرة بلسعه بالنار،
وارجع اكمل الغرز بنفس الترتيب اللي انا كنت بشتغل بيه. انتهى المربع الثالث من الغرز، ونلاحظ ان الغرز اشتركت مع بعضها في صف العلامة، وده الصف العلامة التاني اللي بتنتهي عنده الغرز. وهعمل دلوقتي المربع الرابع من الغرز، وبيكون عكس اتجاه المربع اللي قبليه واللي بعديه. نفس الغرز بكررها لغاية لما ينتهي المربع عند العلامة. هكرر الغرز بنفس الترتيب، كل مربع هيكون عكس اتجاه المربع اللي قبليه بالطريقة دي، وكل صف فيه علامة بتشترك فيه الغرز مع بعضها. ده شكل الغرز بعد ما اكتملت. الغرز كلها قد بعض، معمولة على 7 مربعات بالطول وبالعرض وعكس اتجاه بعض. الجزء اللي من خلف البلاستيك او ظهر البلاستيك ده بيكون شكله، وده الجزء اللي لزقت فيه الخيط مع بعضه. ممكن يتغطى بلون مونيكير نفس لون خيط السلسلة. هبدأ دلوقتي اشتغل في الجوانب واعمل غرز بميل على مربعين 2 من الجنب، وطرف الخيط من الناحية التانية بمسكه بايدي علشان يدخل ما بين الغرز. بسحب الخيط على مربعين وبعدين 3 وبعدين 4 وبكمل لغاية لما اوصل لاخر مربع موجود في طرف البلاستيك. عدد المربعات بالعرض 7، اما بالطول هيختلف في الجزء ده، بس هتكون على 6 مربعات زي ما هنشوف بعد كده. وطبعا طرف الخيط من ظهر البلاستيك بيدخل ما بين الغرز. من اول هنا هبدأ ادخل الخيط في تاني مربع بالعرض، وهقفل الغرز هنا
يعني انا لو هعد الغرز او المربعات بالطول هلاقي ان هما كام مربع؟ دول 6 مربعات. عند المربع رقم 6 ببدأ اقفل الغرز في الجزء ده، وده بيكون مستطيل بقى مش مربع، يعني هنا 6 مربعات بالطول وهي 7 بالعرض. أعد المربعات بالطول: 1 2 3 4 5 6، وبالعرض 1 2 3 4 5 6 7. ده المربع. دي الغرز الوحيدة المختلفة في الشنطة، بتكون فوق الجانش. بعد كده بسحب الخيط في آخر مربع انتهت فيه الغرز، وأبدأ أخيط الحلقة المعدن، وبدخلها في المربع اللي بعدها على طول، المربع ده، وأبدأ أربط الجانش وبثبته هنا، وبكمل غرز الربط. في نفس المربعات اللي انتهت فيها غرز ربط الحلقة المعدنية، هدخل فيها الخيط، وابدأ اعمل الغرزة الأساسية اللي انا بدأت بيها في الشنطة. الغرز على 7 مربعات بالطول و7 بالعرض. هكررها، بس انتبه هنا ان انا بدخل الخيط في المربعات اللي انتهت فيها غرز الربط.
هكرر مربع الغرز مرة تانية عكس اتجاه المربع اللي قبليه، والغرز دي هي على نفس النمط اللي بدأنا بيه الغرز في الشنطة. الغرز الأساسية هي زيها بالظبط، الوحيدة الغرز المختلفة هي الغرز اللي فوق الجنش بالظبط، ده بسبب ان المربعات كان العدد بتاعها مختلف، فكانت على 6 مربعات و7 مربعات فقط. دلوقتي هعمل غرز على اطراف البلاستيك، بدخل الخيط مرتين في كل مربع، وطرف الخيط بثبته من هنا، بسيب جزء صغير من الخيط وبدخل الخيط مرتين في كل مربع موجود في طرف البلاستيك علشان اغطي البلاستيك تماما بالخيط. وبالنسبة لطرف الخيط اللي موجود في الجنب ده هيدخل بعد كده ما بين غرز الربط. ده بيكون شكل الغرز بعد ما اكتملت على اطراف البلاستيك، وهعمل نفس الغرز في الجزء ده، ومن الناحية التانية الجزء الداخلي للشنطة هعمل نفس الغرز. بوقف هنا بالظبط في الجزء اللي هربط فيه البلاستيك مع بعضه، بوقف فيه الغرز في المكان ده، بوقف هنا. شايفين؟ مش بكمل علشان اسيب مساحة لغرز الربط. وبالنسبة لأطراف الخيوط دي هتدخل ما بين غرز الربط زي ما هنشوف بعد كده. خلصت كل الغرز على أطراف البلاستيك، وده بيكون شكلها. دلوقتي أنا بقفل الشنطة علشان أحدد مكان لخياطة القفل المغناطيس في المربع ده وفي المربع ده. أحب أخيطه قبل ما أركب البطانة علشان ده بيكون أسهل، وفي نفس الوقت ما يأثرش على شكل البطانة بعد كده. بعد ما خيطت أول جزئين من القفل هبدأ دلوقتي أستعد لتركيب البطانة أو خياطة البطانة.
وده بيكون شكل البلاستيك من الناحية التانية، وده الخيط الشفاف ورقم الخيط اللي انا استعملته. ولو مش موجود ممكن تستعملي لون خيط يكون نفس لون خيط السلسلة. بجهز البطانة وبحط عليها البلاستيك وابدأ اقص وابعد عن البلاستيك حوالي 2 ل3 سنتي بعيد عن البلاستيك. بثبت كل جزء من أجزاء البطانة على أطراف البلاستيك بمشبك أو بدبوس، وبعد ما بثبت ببدأ أخيط. بتني قماش البطانة وابدأ أخيطه، وبستعمل إبرة وخيط ملابس أو خيط شفاف حسب المتوفر عندي. وبعد ما بنتهي من الخياطة بتني الجزء التاني أو طرف القماش التاني وابدأ أخيطه. بقص القماش الموجود في الزوايا من هنا واتني القماش واكمل خياطة. بكمل الخياطة في باقي أجزاء البطانة بنفس الطريقة، وبعد ما بتكتمل ببدأ ان انا اجهز الخيط علشان اربط الجوانب مع بعضها. ده بيكون شكل البطانة. وبمسك طرف الخيط ده كان متبقي مني زيادة، واخلي بالي من اطراف الخيوط دي هتدخل ما بين الغرز. اول حاجة بدخل الخيط في اول مربع عندي موجود في الزاوية، وبعدين بدخله في المربع المقابل ليه، وبكرر نفس الغرز في نفس المربع مرة تانية، وكل مربع بيدخل فيه الخيط مرتين. يبقى بربط كل مربع مع المربع المقابل ليه من الناحيتين. بعد ربطة واحدة او ربطتين بمسك اطراف البلاستيك وابدأ امسك البلاستيك بالطريقة دي، وادخل الخيط مرة واحدة مرتين في كل مربع.
وصلت للجزء اللي فوق وانا بربط الغرز، عندي اطراف خيوط هدخلها جوه ما بين الغرز لغاية لما تختفي تماما. اطراف الخيط الزيادة قصيتها ولسعتها بالنار وبزقها جوه بإبرة التنظيف بحيث ان هي ما تبانش، وبكمل الربط باستعمال الإبرة، بيكون اسهل من غير إبرة. وزي ما احنا شايفين ان الخيوط مشدودة لجوه وداخلة ما بين غرز الربط وهتختفي بعد كده. بقص اطراف الخيوط وبلسعها بالنار، واخلي بالي قوي ان انا ابعد عن البطانة والخيط ان انا ما بوظش اي حاجة، وممكن الزقها وممكن انا اخيطها بالابرة والخيط. فده حل ممكن تستعمليه لو عندك اطراف خيوط جوه الشنطة. هكمل الربط في باقي اجزاء الشنطة لغاية لما تكتمل بالشكل ده. فاضل عندي هنا جزء في طرف البلاستيك حوالي مربعين، هكمل فيهم الغرز لغاية لما تنتهي تماما. كل مرة كنت بقص طرف الخيط كنت بقطع البطانة وبدخل طرف الخيط تحت البطانة وبلزقه بالنار. المرة دي هعمل حاجة مختلفة شوية، ان انا هدخل الابرة في الغرز من هنا وبعدين ادخل فيها طرف الخيط واسحبه جوه الغرز. بس خلي بالي ان الخيط لو سرفل معايا احاول اطلعه والسعه بالنار. بعد ما اسحبه هطلع طرف الخيط والسعه بالنار والزقه. بلزق الخيط تحت البطانة، من الناحية التانية بكرر نفس الطريقة. وفي حل تاني ان انا ممكن اخد طرف الخيط ده واخيطه جوه الشنطة في الزاوية اللي جوه، وعملت ده قبل كده كتير. كنت دايما بخيطه وكنت بستعمل خيط شفاف. بجهز الجزء التاني من القفل المغناطيس من هنا، وابدأ ان انا اظبط قفلة الشنطة واحدد لها مكان يتخيط فيه الأقفال.
في الاول بعمل خياطة بسيطة، مش بكرر الخياطة، مش بثبت القفل دلوقتي لغاية لما اشوف قفلة الشنطة. لو الشنطة قفلت بشكل كويس مفيش اي مشكلة، بأكد الخياطة وبثبت القفل. انتهيت من خياطة الأقفال بالشكل ده، وركبت الحزام او السلسلة المعدن الموجودة، وبكده تكون انتهت الشنطة وانتهت كل الخطوات. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة ان شاء الله.